أميرة، ربحتي معنا أن يكون عندك لقاء رومانسي وسهرة رومانسية مع أحد الشباب اللي موجودين معنا، وبدي أطلب منك هلأ تنقي شاب. أيمن. أيمن؟ ردك يا أيمن. ردك شو؟ ما نوافقش. ما بتوافق على العزيمة؟ Merci, c'est ليه؟ gentil de ta part. تنجم تختار شاب من الشباب الآخرين. مش أنت. على كل حال ما رح نروح كثير بافكارنا لبعيد، اميره ريتشارد جير وجورج كلوني مشغولين، يعني كمان ما رح نحكيهم لهم. رح نتوقف للحظات مع break قصير ومن بعده بنتابع سهرتنا.